ان ندى انت مثاليه، ولا اوه ادهم مثالي، ولا اي انسان، ولا حتى تحكوا على my exes، ولا بتقولوا يا هذاك الشخص مثالي. No, no one is perfect. ما في ولا حدا مثالي. راهو تفكروا اللي الكمال لله، ما في ولا حدا مثالي على وجه الارض. بس في two things. الشيء الاول انه يا اما حبك لإله بتشوفه إنسان مثالي بالنسبة لك، بالنسبة ل your standards. يعني أنا مثلا بدي شاب يهتم فيني، مثال مو صح، مثال، بدي شاب يهتم فيني، بدي شاب يدفع عني أكلي، بدي شاب يشتري لي هدايا، بدي شاب يحب عائلتي. أنا عندي standards. لما بلاقي هدول standards عند الشاب اللي أنا معجبة فيه، so بشوفه مثالي، وبتنسى العيوب، بتصير المثال هيدي الاشياء الحلوة اللي فيه بتصير تغطي على الاشياء المو حلوة اللي في شخصيته.